السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير. رجعت لكم أكلة طيبة كتير بدها تعجبكم وتدعونا عليها. هي صيادية السمك، كتير مشهورة وطيبة وسهلة، ما بدها شيء. على بركة الله نبدأ المقادير. قولوا بسم الله وصلوا على النبي. يلا، شو بدنا هلا؟ بدنا السمكات، رحنا صدناهم من المحل. شو ما بدكم نوع بيصير بيمشي لحاله. بدنا زبيب، شايفين هذا الزبيب حطينا له شوية مي مشان ننعقه بالمي. بدنا بصلتين كبار مفرومات. بدنا علبة حمص مسلوق وجاهز. بدنا مكعبات من المية تبع السمك، هذا بيجي بالسوق حاضر. إذا عندكم زعفران ماشي الحال، ما عندكم زعفران عصفر، ما عندكم عصفر كركم. كله هذا مع زيت وشوية مي سخنة. شايفين شلون؟ ملح وفلفل. وبدكم الرزات كاستين بسمتي غسلناهم وغمرناهم بالمي مشان يطروا. وبدنا جزر وبازاليا. هلا بالنسبة للصوص تبع السمك، قبل بليلة بدنا زيت وحمض وخل وملح وفلفل وزعتر وروزماري او كليل الجبل وريحان، وحطينا لهم كمان كزبره وثوم وشويه بصل. خلطناهم سوا بالخلاط مثل شايفين. هلا هذا سائل، وهذا هلا ندهن فيها السمكات ونحطهم بالبراد لثاني يوم مشان نطبخ الطبخه. هلا بنقلي البصلات بثلاث اربع معالق زيت. والسر البهارات تبعها هي تبع الصياديه هي اربعه، احفظوهم: 7 بهارات والكركم والجنجر والقرفه، اضافه للبهارات اللي انا حطيتها لايش؟ للسمك. حطينا الحمصات بنقليهم شوي. بنحط الزبيب بعد ما صفيناه من ميته. هلا بدنا كاستين رز، عيار كاسين رز هي 4 كاسات ميه. فهي الميه حنحط لها مكعبين، 4 كاسات حنحط لها مكعبين من تبع نكهه السمك. بنحط البازاليا والجزر. بنحط البهارات اللي بتكون عليها معلقه صغيره على الماشي وملح وفلفل. ونضيف الرز بعد ما نقيمه ونصفيه من ميته. بنحمصه شوي على النار قبل ما نحط مية السمك. حطينا البهارات ونحرك. هاي حطينا الرزات. هلا بنحمصهم شوي. بالوقت هاد مي مغلية 4 كاسات بندوب فيها مكعبات السمك عشان نضيفها للأكلة. نار واطية شي نص ساعة لحتى يستوي الرز. بندوق ملحة وبهارة إذا بدها أو فلفل. نحط عليهم مية العصفر مع زيتها مشان تاخذ تعطيها لون شوية. صوص الطحينية تبعها اللي هي عبارة عن طحينة، ثوم، ليمون وشوية مي نخلطها مع بعضها، وطبعا الملح. حاطين السمكات بالفرن على 400 فرنهايت لشي 20 دقيقة. هلا سكبناها بطبق تقديم، حطينا على وشها السمكات وزيناها بصنوبر ولوز محمص. ما أحلاهم، شايفين ما أحلاهم بياخدوا قال. وكمان رشينا عليها بقدونس تازة. إن شاء الله تجربوها ببيتكم تعجبكم. تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.